يكون مكان فاضي. لا هون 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 هون، معلش يا حبيبي معلش. لا لا انا بكبها ما في مشكلة. عرفتي؟ هون بيكونوا هون بالنص هيك، بنحطهم هون وبيطيروا لفوق. انت بس سؤال، نجرب شيء. بعرفهم بعرفهم حبيبتي، بعرفهم بعرفهم بعرفهم. خلص شو بدك انت؟ بس صرعة يعني سند وقت اللي بدنا نضربهم شيلي، لانه الولد بيخاف. صرعة صرعة. سند ايه هون؟ بس انتم متخيلين الشكل. بس رح خليهم شوي انا لحتى ما بس شوي تعت، لانه حلوين بالليل هن. طبعا خليهم بس شوي ما تعتم الدنيا، لو نص يعني لو انه في شوية ضوء، بس ما في مشكلة. طبعا بدهم شوي لتعتم، لكن شو بدي بينوا؟ تعتم الدنيا وبنشغلهم. يعني مثلا بنحتفل، خلصنا كل شيء، اكلنا كيك، زبطنا الامور، عرفتي؟ بعدين اخر شيء بنشغلهم. خلي ولعوا شو اسمه، بيجي الامن العام بنقول له يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا كلوا كيك، بحتفل والله بحفلة جنس المولود. شو بدنا نعمل؟ لا لا بس كله عم يحتفل، تطلع براسي كل يوم هون عم يحتفل. اذا بدهم يعبون يعبوا الكل، ما بروح لحالي انا. لا اساسا هون كلهم عم ايش يعبون؟ ايه اللي بده يعبيني اطالب واناشد ان كل هدول اللي احتفلوا يتعبوا معي، مشان نقعد كلنا بغرفه وحده. هلا ما عندك شيء صح؟ كل يوم في 700 واحد هون بيشغل. ايوه ما وقف، انا طالع على الجبل لحتى افلت، لحتى انبسط. هاي زبطوا القوس، هذا اللي كان بالارض من شان يحطوه هيك. لا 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 والله الله بيض الله وجهك يا عوني، بيض الله وجهك بالاماراتي وبيض الله وجهك بالسوري، والله يبيض وجهك بالحلبي بلهجتي شغل محافظتي. برافو عليك يا عوني، برافو عليك، عم بستناك عم بستناك ايها الخطير الابن الخطيرين. يا سلام يا سلام يا سلام، ما عاد تمشي الساعة وما عاد يمشي الوقت. خلونا باقي ساعة، يعني ها 3 ساعات هيك شيء، هيك شيء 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 يعني. ورجيني ننوشة مع شو حبيبي؟ شو؟ شبك؟ ما بقى تنزلي هيك على كافيك، ما بقى تنزلي هيك. خلصنا، ساعدتني كان حرام. جهزوا عيني، جهزوا جهزوا. شو؟ جهزوا. عم نجهز والله، والله عم نجهز، كتر الله خيرك، حماية، بتضلي حماية. ايه حماية، قلت لك حماية أنا. الحماية وقت الشدائد بتبين. حماية ما خبرتنا، بس ما عدنا، ما عاد تفرق معنا، ما عاد تفرق معنا، لا أنا ولا هني. على اخي يقولوا بس يكتبوا لك بس لو عندها انستا ولا عندها سناب حماتك. والله كانوا استلموكي وما فلتوكي لتحكي. ليش قاعد يعدوا لك اياها بدون حفلة؟ ها؟ يعدوا لك اياها بدون حفلة؟ لا ما بيعدوها بدون حفلة، بس انه نعرف اخي ونحتفل، وين المشكلة؟ حبيبي انت انتهيتوا بالمفرقعات ونسيت تجيب قميص. لا وصيت عوني يعني، ما لقيت هون قمصان، هون اكثر sport يعني رياضة وما رياضة وهيك، ما شفت. ايه اي قميص ابيض سمول ما في حبيبي، ما لقيت. شفت انا، شفت له قميص وهيك، بس هذا نص يعني جاي مثل التيشيرت هو بس ابيض. ايه فوصيت عوني يجيب له سمول. مو ياسو سمول؟ مو بيلبس جوزك سمول؟ small small. small عمي ياسو ضعيف. ورجيني شو العجقه اللي هون؟ انتوا وين عم تركضوا هربانين مني؟ وينكم؟ يا عيني على دانا. هلا هون شو في هون؟ لهلا عم تنفخوا بالبوالين. هلا بدنا نعبي المسبح بهدول. المسبح بده يتعبى بهدول. ايه. ايه مو قلتوا بدكم تحطوا بقلبهم مي منشان ما يطيروا؟ لا تقلناهم هيك. شلون تقلتوهم؟ ما حطينا بالون بالون. انه حطيتوه كذا، ما بعرف انا مشان ما او يجمعوا بمكان واحد، عرفتي شو؟ خلص هلا ما رح تطلسوا طلس بوالين يعني رح. ايه رح تقسموه نصين؟ لا عم نحكي على القوس، القوس الثاني القوس حطوه غلط، ما حطوه كله زهر. لا حطيته عم نظبطه مشان نكمل تدويرته هذا. بدك تكملوا فكرت بس هيك، ما بعرف انا لسه، بس ببين بده يطلع شيء حلو ان شاء الله. ببين بده يطلع شيء حلو ان شاء الله. ليش ما عم تاكلوا بسكويت؟ ليه ما عم تاكلوا بسكويت؟ انا بهاته، انا بهاته كله صحتي. لا لا انا ما بيمشي حالي، هذا ما بيوفي معي، انا بعرف حالي. جسمي عم يطلب شوكولاتتي العزيزة. وين؟ شوكولاتة الأخيرة. والله ما فيني، جسمي بس هاي بصير يطلب هيك الشوكولاتة ثقيلة. اكيد يا اختي اعطيني طاقة. يا عيوني يا حبيبي، انت اكيد اكيد ما رح تلبس كل الثياب بالفترة اللي رح تضل فيها. حضرتي لي اياهم؟ ما رح يسقوا معك بالشنطة، عندك 7 8 بواط. اعطيني الشيء اللي ما بدك اياه، خليني اضبه معي. معي 40 كيلو بالطيارة، بالباكاج تبع الطيارة، ومعي 7 كيلو بالطيارة. بس انا حضر لك هاي الشنطة، الشنطة الصغيرة. ما بيساعوا معك. شو بك؟ اعطيني الشيء ما بدك يا بيجامات كلها بدك تاخذه اكيد لا. ما تاكل هم، انا بنزلك على السوق، طبرني، انا بشتري لك غراض. يعني شوف بخلي لك لازمك. بخلي لك بيجامتين احسن من 7 بيجامات. خليني اشوف. لك شو تشوف خليني بس. okay. عيني فيها. احسن اصلا انا قاطع السكر والله. ماشي ماشي يا حماتي. سنود مع بالون ازرق، وميرو شوفي مع بوالين، وين ميرو؟ سنود معه بالون ازرق. انت ها انت في معك pink؟ كل واحد ماسك البالون حسب الولد. تعالوا لشوف، تعالوا تعالوا تعال نزيل لشوف، نزيل تعالوا. من هون، من هون بدكم تخبروني لآخر مرة أنا عم بسألكم. boy or girl؟ boy. bear هذا، bear هذا بده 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 نص صبي نص بنت. ها انت شو؟ boy. اليوم رح نعرف شو في ببطون ماما. لك طيرتي الدب، طيرتي الدب، هيك عملتي فيه هيك. تعالوا شوفوا شو جايب لكم. تمام كمان تمام. تعالوا شوفوا شو جايب لكم. تعالوا. اليوم هدول بدهم يطيروا، ويلي على هالصوت المزعج. اليوم هدول بدهم يطيروا فوق، يطلعوا على السما ويفجروا، بس ما بنخاف نحن. بعد لحاله كان واقف فوق بعض. راح نشوف هدول بالسما فوق. هدول كلهم كبار. كبار، هدول كبار.